بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر سبحان الله والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل ما شاء الله إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ما شاء الله فمهل الكافرين أمهلهم رويدا جزاك الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر سبحان الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله ما شاء الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله صدق الله العظيم الحمد لله
तिलावत कुरान करीम जो शर्फ हासिल करण